يلا طلعوا برا يلا. امشي لك، احنا قاعدين بالحديقه، وشو سوي سوي يلا. شو سوى سوى مو؟ حتى تبون بعد ما تقعدون هنا، يلا. لك هذا حسن جاي يسوي؟ لك شنو ضرب ذول الاثنين ولد؟ انا اروح له. حسن، ذول منو ضربتهم؟ صدق تحكي؟ وليش ضربتهم؟ حسام، انا طلعت من الباب ولقيتهم هنا قاعدين، قلت لهم انتم منو؟ قالوا لي يلا منا، خليته ضربتهم. حسن حبيبي، حتى لو قاعدين بالحديقه، واذا قاعدين بالحديقة خطيه خلي يقعدون يتونسون بيها، بس مو تضربهم حتى لو تجاوزوا عليك، غير تجي تقول لي. حسام، انا جيتهم بادب واحترام، بس هم غلطوا علي وتجاوزوا وانا ما تحملت، شو اسوي؟ حتى لو قاعدين بالحديقة اتحمل واعتذر من يمهم، واعتذار من شيمه الرجال. طار خويا وسام، راح اعتذر من يمهم. اخواني يا ولد، انا اسف بعد ما اعيدها، خاف ضربتكم وتجاوزت عليكم. لا خويا، احنا اسفين، خاف طلعت حكاية من يمنا غلط، واحنا نعتذر من يمك في مال الله. حبيبي حسن، بارك الله بك، ان شاء الله بميزان حسناتك، والامام علي يقول الاعتذار من شيمه الرجال. عافية حبيبي، بارك الله بك.